يا تيتا، شو بدك جيب واعمل لك انا اكل؟ انا بدي اعمل لك اكل. اعمل. انت شو عبالك اليوم؟ انا اليوم بدي اعمل لك اكل، انت على طول بتعملي لي اكل. هلا اليوم انا حابب اعمل لك اكل. انا الله روح. شو عبالك؟ ما هاللي بتعمله هيدا هو عبالك. بدك ناكل رز عجاج؟ ها؟ رز عجاج بتحبيها؟ ما بحبها، بس شي غيره يتاكل بخبز هيك. شو بدك؟ ما اقول لك هيك شي شغله. بنجيب فول، بنعمل فول. ها؟ فول متوم؟ لا لا لا، ما باكل منه. طيب اشو بدك؟ بي بي بدك لا، لا. لحمه على بصل؟ لحمه. اجيب لك شيء نسيت لحم هالقدين، يمكن من كتة ومن حرمصة. قلت لك اياهم صغار، بحرمص لك اياهم مع بصلي وهيك. تكرم عيوني. نتفي. انا اليوم بدي اعمل لك اكل. اعملها. يلا، وبتعلميني انت اذا عم بعمل شيء غلط. يلا. جيب لك مقلي؟ ايه ايه، جيبي لي مقلي يا ستة. انا عارف. هلا انا بدي اعمل لك اكل. اوه. تكرم عيوني. هيك؟ ايه ايه هيك. اشو بيت؟ ما قلت لك روح شوف خيك اشو بيعمل، ما رحت، ما هاي؟ ايه. ايه ما رحت. ايه قول ايه. ما بس ما يدق بالحجرة. اشو هالبصلة هيدي منزوعة؟ أشبع. بعرف أنا. جيبي لي قصة بصلة. ها؟ جيبي لي قصة بصلة. شو؟ يعملوا شي أكل. هلا أنا عم بعمل لك. ها؟ أنا عم بعمل لك. ما سمعت. أنا عم أعمل لك. يا ستة. تعال شوي. بعطيك صحن جو. ايش بيك؟ بدك بندورة معه؟ ها؟ بدك بندورة معه؟ لا. بس بصل ولحمة. لحمات والبصلة. تكرم عيونك. بس. بدك بندورة؟ بحط حبة. ما بدي شي، لا. ليكي؟ يا ستي. ستة. منيحة البصلة؟ هسا بكترها شوي؟ ها؟ بزيد البصلة شوي؟ لا لا. بحرمصها؟ هلا صاير. تيحمروا؟ هذا يحركهم. حط لهم ملح؟ انا هذا لطفي، لطفي هون انا. وين رايحة؟ هون اقعدي، هون بالصالون. أشباك. انه هيك بتتركيني وبتروحي؟ هيك بتتركيني وبتروحي؟ عم بعمل لك اكل؟ انا طعمية ما اقول لك، لا ما اقول لك طعمية انا، لا ما قلت لك شيء. ما منك جيعانة؟ منك جيعانة؟ لا اصلا ما عملت شيء. عم اقول لك بتتركيني وبتروحي انا وعم اعمل لك اكل؟ وانا يعني عزوقك ها؟ عزوقك الشغل، عزوقك. لا شو لك؟ شو لك؟ لا من الملح والله شو. هلا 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 بس تاكلي منه وتعطيني رايك. مثل ما بدك منيح الحمد لله. يلا كتر خير الله. حمدي. حمدي؟ حمد؟ ها؟ حمدي؟ بقول حمد هلا وين التفاح؟ انت عم تاكل ليمون؟ ليمون عم تاكله؟ هلا انا عم بعمل لها اكل للتيتا. طول عمرها هي بتعمل لي اكل، هلا برمت الايام انا عم بعمل لها اكل. يا ستي اعملي معروف شوي، تعي شوي اعملي معروف. شو فيهم منيح هيك؟ انه هسه قصدي هني بدهم هسه. هسه اللحم ما استوى. ها؟ منيح. لا هسه بدهم، شو فيهم هيك؟ بدهم. هسه بدهم؟ ايه. منك خلص منيح. ما بدك بندورة؟ ما بدي، بدك انت اعمل. لا انا لإلك انت يعني ما بدي. لا ما بدي، ما بحب انا بندورة. حطيت ملح بس. ملح بس. بحط شي بهارات؟ لا ما بعرف. ما بحط بهارات ها؟ لا ما بحط بهارات. هيك مثل ما هي. ست سلام، خلص الاكل، يلا تعال. خلص الاكل. يلا. حتى اشوفهم ما يدقوا، ما شفتهم، ما بينوا بنام. وين عم يخبطوا؟ ما في، ما بعرف. هيك كأنه ما يدقوا على بيتنا. هذا جيرانكم، جيرانكم عم يزبطوا البيت. هذا لابننا ما يدقوا له لميمو. هذا لإله. تعال شو فيهم؟ شو فيهم؟ منيح؟ وين الملعقة؟ لا بعد. حركوا. ملحين. ملحين؟ منيح. منيح ملحهم. لا ما بقدر. استووا؟ لسه. إذا خيطت المية اللي يعمل. ما بعرف ما لازم. بيعمل هيك. طعمتنا طيبة؟ منيح. منيح يعني انت ما عجبك. لا. من المصيبة. هيك منيح يعني هسه ما عجبوك. ها؟ هسه ما عجبوك. لك ما نقول منيح، ما في أطيب منها. يعني ما عجبوك، ما عجبوك. ما بعرف، لا. شو؟ لا. يلا قربي. يلا هو يقرب. يلا هلا انا وياك. ها؟ يلا دوقيهم. هي حامضة، إذا بدك حامض معه. يلا كلي يا ستي. لا لا ما بدنا ناكل. كلي. يلا حطه. يلا كلي انت. وانت كمان. أنا ما بدي آكل. يلا دوقيهم. لا ما بدي آكل. طيب يلا هلا بقى باكل، ها. يلا. ايه هون. ها. ها. يلا. هون قرب. ما بده، ما بده، يلا. لا. ها. يا. دوقيهم. تعال قرب. صحتين صحتين. قوم وحياة الله قوم، ما بقبل. يلا كده. يلا قوم. طيبين؟ اسمعهم. ها ها ماشي. حطيت لهم حمر. لا انت اذا بدك حمر حطي. ما حطيت، ما ولا ما عجبوكي؟ ها؟ عجبوكي ولا ما عجبوكي؟ منيح بس حمر حكيت له. لا والله ما بعرف. لهيك الحمضة. بلك ايدي. عجبوكي ولا لا؟ عيسيرة ولا لا؟ لا ماني عيسر راحة جوا. ها؟ عجبوكي؟ منيح. عقوم كلها فيه. يلا هلا بوم، هلا بوم. ها؟ قوم يلا.